مين اكتر حد بتحبه في حياتك كلها؟ واحد بس، لازم تختار حد واحد. بابا، اشمعنى بابا بقى؟ عشان كل يوم بيجيب لي حلويات وهيجيب لي لعبة. طب ايه اكتر حاجه مش بتحبها في بابا؟ فبابا عشان بيشرب سجاير كتير. عشان بيشرب سجاير كتير قوي. لو انت بابا قدامك تقول له ايه؟ انا نفسي بابا يبطل السجاير دي بقى. ايه اكتر حاجه بتحبها في ماما؟ ليه ما بتضربنيش؟ طب ايه اكتر حاجه بقى مش بتحبها في ماما خالص؟ ما بحبهاش. يعني ماما بتعمل حاجه وحشه فانت بتحبهاش فيها، تبقى عايزها ماما تبطلها. بتزعق. اقول لها بقى حاجه، اقول لها يا ماما حاجه. ما بطلي زي بقى، احنا تعبنا. انت بتحب اسيل قوي بصراحة ليه بقى بتحب اسيل قوي؟ اختي تعمل ايه زياده اسيل يعني؟ أسيل بتضربني. يعني اختك وانت بتحبها وهي بتضربك؟ انت بتحبها ليه طالما هي بتضربك؟ برضه بحبها. طب بتحب بابا وماما ولا اسيل؟ لازم تختار حد واحد بس. أسيل. اكتر من بابا وماما؟ اكتر من بابا وماما. طب ليه بقى؟ عشان ماما وبابا بيقعدوا يقولوا لي خلي بالك من أسيل. يعني انت بتحب اسيل اكتر بابا وماما عشان هم بيقولوا لك كده؟ يا دي قرد.